تخيل تمشي على الرمل بالليل، وكل خطوة تمشيها تلاقي الأرض نورت بلون أزرق سحري، كأنك ماشي فوق مجرة في الفضاء. المكان جزيرة فادو في جزر المالديف. السياح والسكان زمان افتكروا إن المكان ده مسحور، أو إن دي باقي أجرام سماوية وقعت في المحيط وبقت تنور للأبد. الحقيقة بقى إن دي ظاهرة اسمها البتول البيولوجي، ودي كائنات ضيقة جدا في المية بتطلع ضوء أزرق لما الموج يخبط فيها، وإن ده تفاعل كيميائي طبيعي 100%. السؤال: لو قدامك فرصة تمشي على الشاطئ ده بالليل، هتحس إنك في حلم ولا في حقيقة؟ ولا إيه رأيكم في التعليقات؟